السلام عليكم، كي غاية لاباس؟ الحمد لله، انا راني في نعمه والحمد لله يا ربي. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وفي نعمه وصحة وبركة، هذا هو الصح. على بالي بلي طولت شوية غايبة، mais كان عندي مشكل في التليفون، ماشي انايا، parce que كان عندي شحال من فيديو normalement نحطه، بصح الله غالب صرا لي مشكل في التليفون وين كل شيء راح لي، حاجة ما قعدتش، يسمى تفورماطا كاع من الاول من جديد، كي شغل جبته من الكرتونه كما نقولوا جديد. هو التليفون كان normal يخدم عادي، نخدم به normal، حتى جيت دخلت في application تيك توك، كي خرج ولا يدير la scène، شتو كي تشعلو التليفون تخرج ديك la scène تاع la marque تاع التليفون زعما، ايا كي خرجت لي كيما هاك ولات هذيك تجي وتروح، يسمى ما قدش ندخل في حتى application، ما قد نعيط به، ما قد نهضر به، ما قد ندير به والو. رفدته ديته لل réparateur، قال لي normalement خاصة فلاش، بصح كيما نفلاتشيه كيما الاخر كلشي يروح لي. انا هذه اللي كنت خايفة منها. صح معليش، جبته للدار، من بعد طفيته، خليته واحد النهار complet هو طافي، كي عاودت شعلته خرجت لي واحد الكتبة هكا، كتبه بال anglais وكل شيء. انايا من داك ساجيه ولي صغير ندرك يسمى، حتى شفت التليفون بدا كشغل فورماطا كلشي، كلشي راح، كلشي، حاجة ما بقاتش، les applications، حتى les applications اللي كنت متيليشارجيتهم وكلشي راحوا، يسمى عاود كلشي من جديد. heureusement القناة نجمت نريكوبيريها، نجمت نريكوبيري الانستغرام، خاطش هادو كنت حلتهم بجيميل. جيميل هذا اللي كنت حلاته بالجيميل، كان فيه numéro التليفون، خاطش كاين خرج هذاك جيميل اللي ما فيهش numéro التليفون. كاين des applications حلتهم بجيميل اللي ما فيه لا numéro التليفون لا هذاك جيميل récupération. انا هذاك ما قدرتش نريكوبيريهم، شحال من حاجة راحت لي، بصح كيما القناة والانستغرام وكلشي الحمد لله نجمت نريكوبيريها. قلت لكم بالجيميل اللي كنت حلاته، وهذاك الجيميل فيه numéro التليفون كلشي، يسمى نجمتش نريكوبيريهم. بصح الحوايج الاخرين داك على بها بغيت نقول لكم بلي كي تحلوا جيميل ديروا فيه numéro التليفون، وعلى خاطر هذه العفسة جديدة تاع اللي ما فيهش تليفون وما فيهش تحلية غير هكا، ما تقدري تريكوبيري فيه والو. كيما انا صرات لي ما نجمت نريكوبيري فيه والو. غير بغيت نوهكم ونقول لكم هذه الحاجة اللي صرات لي انا، الحمد لله الحاجة المهمة رجعت، تبقى حاجة واحدة اخرى كلشي نعاود نريكوبيريه بشوية، ولا راحوا معليش ما يهمش، نعاودو حاجة واحدة اخرى. bon، نرجعوا للموضوع تاعنا. جيت نشارك معكم حاجة جديدة، حاجة عجبتني، un bon plan، ما اشهار ما والو، déjà قالت ماهيش طالعه تاع اشهارات وكاع. المهم سييت واحد الحاجة وعجبتني وجيت نشاركها معاكم. شوفوا، رانا في فصل الشتاء، وفصل الشتاء تعرفوا باللي اليدين ينشفوا بزاف، surtout الخدامات يبكروا، ماشي غير خدامات، حتى واللي قاعدين في الدار يغسلوا ماعين بزاف، يستخدموا les produits بزاف، اليدين ينشفوا. انا نستخدم les produits تاع اليدين، عادي، كاين les produits بزاف، من بيناتهم هذه Dexeryl، هذه استخدمتها شحال من خطره. هذه مشي تاعي، كانت عندي وحده وكملت، هذه ما هيش تاعي، مهم تاع ماما. هذه سييتها، هذه تاني شابه وسييتها شحال من مرة، normal ترطب وكل شيء، وحتى يديروها حتى les bébés كي يطيبوا كل شيء، زعما مليحة تحمي البشرة. mais الحاجة اللي روماركيتها في هادي فازلين، فازلين هذه العلبة، انا نشري فازلين، فازلين غني عن التعريف، ما كاش اللي ما يعرفهاش. انا نشري فازلين، بصح هذه انا toujours عندي هذيك، كانت عندي صفرة تاع الليم، تعرفوني باللي من عشاق الليمون و le goût تاع الليم والريحه تاع الليم، الحمضيات généralement كاع نبغيهم. هذه شريتها اعزكم الله، انا نديرها غير في رجليا، شتو كنحمو كلشي نحكو بالحجره وكلشي، و déjà رجلي يبغوا الحماية عزاكم الله، ديرها الرجليه. واحد النهار الكريم تاع اليدين انا تاعي كملت لي، جيت في الليل غسلت الماعين. ويديا كانوا ناشفين على المشطه وكلشي، على بالكم بلي ينشفوا البرد تاع الصباح وكلشي ينشفوا. alors درت انا هادي، درتها في الليل، درتها في الليل normal، درتها مع الصباح كي نضت تشوكيت من النتيجه، تشوكيت، يدين ولاو تاع bébé. ما امنتش عقلي باللي هادي عطاتني هذيك النتيجة تاع اليدين. تعطيك واحد النتيجة ودامت كامل la journée، ما درتش كريم واحدة اخرى في يديا، وليت نتمشى ونشوف في يديا مخلوعه فيهم. عطاتني واحد النتيجة واحد التغذيه. ومن بعد شفت واحد الدكتورة في التيك توك هضرت على الفازلين، قالت لك تقدروا ديروه في l'hydratation تاع البشرة حتى الوجه وتنجمي ديري فيها، بصح ولا كاين حاجة هذه ما تندارش في النهار، تندار غير في الليل، خاطش علاه تعطيك داك الملمس الزيتي، يسمى في النهار à éviter، ديروها غير في الليل. ومشي غاليه، شريتها 20 mille، ما راهيش غالية بزاف، maximum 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 كي تلقوها 25 mille. انا كانت عندي تاع الليم، كي رحت نشري الزوجة ما لقيتش، خاطش كانت كملت لي تاع الليم، تلاقيت هادي carotte، فيها ريحه شابه، فيها ريحه شابه بزاف، بصح ولا ما لقيتش انا تاع الليم. ولقيت تاني كاين تاع الورد، اللي يبغي الورد، محبي الورد يشري تاع الورد. انا من تكمل لي هذه نعاود نشري تاع الورد، بصح ال prix تاعها ما راهش تحت 20 mille، شوفوا 20 mille ولا 25 mille، حاجة كيما هكا، ما راهيش غالية بزاف. Disponible، تلقوها في كاع les magasins les cosmétiques ولا كاينه. mais انا النتيجة هي اللي خلعتني، tellement خلعتني وشوكتني، جيت نشاركها معاكم خواتاتي. وحاجه شابه بالبزاف، انا عجبتني، نتمنى تجربوها كيما اللي يخدموا، اللي تستخدم ال produit بزاف، اللي تغسل الماعين بزاف. هذه هي خواتاتي، كيما قلت لكم انا كنت نستعملها في رجليا، من رجليا ولات في يديا. يسمى انا كي شفت النتيجة تاعها وعجبتني النتيجة تاعها بغيت نشاركها معكم. كما قلت لكم من رجليا وليت نستخدمها في يديا، وعلاش لا، ان شاء الله رايح نجربها في وجهي، على خاطرش قلت لكم هاد المعلومة ما جاتش من راسي، شفت دكتورة امراض جلدية في التيك توك، نسيت الاسم تاعها، المهم هي بارطاجات على الفازلين، ماشي هذا فازلين، الفازلين هذاك الصغير اللي ينباع normal عادي، بصح هادي ما جايش ثقيلة كي من هذاك اللي يجي بيض بوحدو، هادي ما راهيش ثقيلة كيفه. تقدروا تستعملوها في وجهكم، قلت لكم تقدروا تستعملوها في البشرة normal. انا بشره تاعي مزيته على بها خفت ما بغيتش نديرها، بصح نهار اللي ندير تنظيف عميق للبشره راح نسييها ونجربها في التغذية تاع البشرة تاعي ان شاء الله، لعل وعسى، وإلا لقيت عليها نتيجة راح نقول لكم الا فادتني ولا لا. اما هذه تبقى غنية عن التعريف، Dexeryl شابه بزاف، produit dermatologique، يحمي البشرة، يغذي البشره. بصح هذا تقدري تستعمليه في النهار، تقدري تستعمليه في الليل، وندير زعما درت منه شحال من مره، بصح هذه ابهرتني في النتيجة وجيت نشاركها معكم خواتاتي. نتمنى ان شاء الله تعجبكم وتكون في حسن ظنكم ان شاء الله. في نهاية الفيديو نقول من ليا غير نقول لكم الى اللقاء.